اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والفقر والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منبوذ في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى سجلال الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيعة شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجل خالقه والبراء مرقبه والمعراج سفره وسر المنتهى مقامه وقاب قوسين مكتوبه والمكتوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيدنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين